السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبأحوال جيدة. اليوم جيت نقترح عليكم واحد الميني كيك اللي كيجيو رائعين، اسفنجيين، بقوام اللي متوفر في اي بيت، كيجيو اقتصاديين اكثر من هائلين. غادي نشارك معكم طريقة تحضير وحتى المقادير ديال هاد الوصفة اللي اقتصادية ورائعة وفي متناول الجميع. بقاو معايا. بالنسبة للمقادير عندي هنايا جوج بيضات اللي غيكونوا مغسولين كما كتلاحظوا الحجم المتوسط، 7 المعالق ديال الزيت نباتية، 7 المعالق ديال الدقيق ديال الحلويات اللي غيكون مغربل، وجوج خميرات حمرين، 7 المعالق ديال السنيدة، ومعلقة الكاكاو المر كبيرة، و7 المعالق ديال الحليب. نبداو دابا على بركة الله. غناخد واحد الاناء غندير فيه البيض، انا البنات هنايا غنخدم بالطراب الكهربائي، يعني الا ما عندكمش الطراب الكهربائي ماشي مهم تستخدموه حتى نتوما، تقدروا ديروا غير الفوي، تخدموا غير بالفوي عادي. كما كتلاحظوا انايا هنايا غنبقى كنضيف الكميه ديال السنيده اللي عندي تدريجيا، ما غاديش نديرها دفعه واحده، وغنخدمه حتى يتضاعف ليا الخليط ديالي. غنقسم الكميه ديال السنيده عندي على 3 دفعات. غنخدمو حتى يتضاعف ليا الخليط ديالي ويصبح اللون ديالو ابيض، هكا كيجي حسن وحتى كيعطي الكيك واحد القوام اسفنجي، كيجي هائل بهذه الطريقه. دابا غادي نضيف الزيت حتى هو غنقسمو على 3 دفعات، ما غنديروش دفعه واحده. ودابا غادي نضيف الحليب ديالي، وغادي نضيف الكاكاو اللي حتى هو مغربل، ودابا البنات غادي نضيف الدقيق. بالنسبه للدقيق البنات انا يعني تقريبا ضفت 7 المعالق ديال الدقيق، ولكن ما نقدرش نعطيكم واحد القياس معين لانه الدقيق كيبقى على حسب الخليط. I begin
ودابا البنات كما كتلاحظوا خديت لي مول ديال لي طارت، دهنتهم بالدقيق والزيت، ودابا غادي نصب فيهم الخليط ديالي. الخليط البنات في الاخير كيكون تقريبا بحال الخليط ديال الكيك. وكما كتلاحظوا انا ما غنعمرش لي مول بزاف باش ما يفيضوش ليا ملي ندخلهم للفران. يعني غديروا تقريبا غير 3 الارباع وغتخليو الربع فين غيتنفخ لينا الكيك ديالنا. والبنات غادي ندخلهم للفران على درجة حرارة 180 لتحت حتى يطيبوا من التحت. ولا لقيتو باقي خاصهم يطيبوا من الفوق عاودوا شعلوا عليهم من الفوق، اولا يقدر يطيبوا لكم حتى من الفوق. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالهم من بعد ما خرجتهم من الفران. انا هنايا قديت لهم واحد السيرو اللي درت فيه لاروم الفاني وسنيده كتبقى على حسب الذوق. ودرت فيهم الحليب، يعني كاس الحليب، نص كاس ديال سنيده ومعلقه صغيره لاروم الفاني، وغادي نسقيهم به كما كتلاحظوا باش يجيونا رطبين. ومن بعد البنات غنقاد معكم الكراميل اللي غادي نديرو على التزيين من الفوق. غنبقى كنسقي حتى نسالي كاع الكميه. انا هنايا صافي ساليت، غنوضعهم على جنب وغناخذ واحد الكاسرونه غندير فيها كاس ديال سنيده كما كتلاحظوا، وغنوضعها فوق النار حتى تذوب لينا هذيك السنيده. هانتوما البنات، وحزيو معاه مزيان لا يتحرق، يعني ما تغفلوش عليه. كما كتشوفوا هنايا السنيده بدات كتذوب ليا، انا غنخليها حتى تذوب ليا مزيان. وهانتوما البنات هي السنيده ديالي دابت ليا كما كتلاحظوا. كما قلت لكم من قبل حطيو مزيان في هذه العمليه. ودابا غادي نضيف عليها كاس ديال الحليب اللي ماشي دافئ البنات، سخون حتى يوصل تقريبا لدرجه الغليان، ماشي يغلى غير يوصل لدرجه الغليان. وحدزو مزيان في هذه العمليه لانه غادي يبدا كيتصاعد الخليط. كما كتشوفوا غادي تحيدوها من فوق النار وغادي تحركوا، يعني غادي تحاولوا تذوبوا هذيك السنيده مع الحليب. عفوا داك الكراميل مع الحليب. كما كتشوفوا ومن بعد غتاخذوا واحد الفوي باش تسهل عليكم العمليه، وغادي تقوموا بعمليه الخفق كما كتلاحظوا في الصوره في الفيديو. غادي تخفقوه مزيان باش يذوب لنا داك الكراميل مع الحليب، يعني يتجانسوا مزيان. البوطه انا هنايا دايره على نار مهيله، يعني ما مجهداش البوطه بزاف. غنستمر بهاد العمليه يعني حتى يبان ليا بلي تجانس ليا الخليط ديالي مزيان ودار واحد الفقاعات كما كتلاحظوا. من بعد ما يدير هاد الفقاعات اللي كتشوفوا غنزف عليه معلقه كبيره ديال الزبده نباتيه. ودابا غادي نقوم عاوتاني بعمليه الخفق كما كتشوفوا. كما كتشوفوا كيدير واحد الفقاعات، يعني ما غنخليوش مده طويله فوق النار. من بعد ما غادي نزيفو عليه ديك معلقه زبده، يعني حتى تبان لينا بلي ديك الزبده دابت لينا في وسط الكراميل. وعاوتاني دار هاد الفقاعات وغنطفي عليه النار دابا وغادي نوضعو في واحد الاناء وغادي نخدم عليه الطراب الكهربائي، اولا تقدروا ديروا في الميكسور اولا ماكينه العصير. انا درت ليه هكا في نفس الوقت باش يبرد ليا ونستغلو في التزيين. ومن بعد تقدروا تحطوه في الثلاجه الا ما كنتوش زربانين عليه. انا ما خليتوش مده طويله في الثلاجه لانني كنت باغي نخدم معكم الدريساج. بالنسبه للدريساج البنات عندي هنايا الكراميل اللي قادتينا مع بعضياتنا. شفتوا البنات كيف كيجي هائل ومذاق رائع.
يعني بلا كريمه بلا والو. عندي هنايا البنان، وعندي هنايا المكسرات اللوز والكركاع. وطبيعه الحال التزيين كيبقى اختياري، تقدروا ديروا الشوكولا عوض الكراميل اولا اي حاجه، كيبقى اختياري. انا كحبيتو يكون، غنضيف الكراميل فوق هذاك الكيك ديالي. غنسرحو فيه مزيان. صدقوني البنات كتجي رائعة، هاد الكيك كيجي راقي ورائع ومذاق ولا اروع. انا متأكدة الا جربتو غادي ينال اعجابكم. ودابا غادي نضيف المكسرات. غناخد قطعة اخرى غنضيف لها الكراميل كما كتلاحظوا. وغادي ندير ليها البنان. غنضيف فوقها المكسرات. ودابا البنات غادي ندير فوقها الخطوط ديال الكراميل. كما كتلاحظوا. I begin to I begin to ودابا البنات غادي نكمل كاع القطع اللي بقاو ليا في الطريساج ونرجع لكم من بعد. وهو البنات الشكل النهائي ديال الميني كيك ديالنا، كيجيو هائلين بزاف. كنتمنى تجربوهم، فعلا كيستحقوا تجربه، وكنتمنى يكونوا خفاف على قلوبكم. ونتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. شكرا.